Chers élèves, alors اليوم غنشوفوا الدرس تاع les nombres décimaux positifs et opérations أو les opérations sur nombre décimaux positifs، يعني العمليات على الأعداد العشرية الموجبة. nombre décimaux positif يعني أعداد عشرية décimaux أو هي الجمع عشرية. إلا كان عدد عشري تنقول nombre décimal. positif يعني موجب. داكوغ، يعني غنشوفوا العمليات، يعني باش يكون عندنا مجموعه من العمليات، يعني الضرب مع الناقص مع الزائد مع القسمه. شنو كندير؟ شنو كنسبق؟ واش الضرب ولا الناقص ولا الزائد اكسيتيرا. الوغ هاد الدرس هذا لي زوبجيكتيف ديالو هما هادو، يعني جو في ابروندر effectuer une suite d'opérations avec ou sans parenthèse. يعني هنايا غنتعلم ندير مجموعة من العمليات اللي فيها أقواس أو اللي ما فيهاش، يعني لي بارونتيز هما الأقواس. utiliser les propriétés، يعني نتعلم نستعمل هاد الخصائص، هاد الخاصيات عفوا. ك فوا أ بلس بي إيكال ك فوا أ بلس ك فوا بي، يعني باش يكون عندي واحد التعبير على شكل ك فوا أ زائد بي، بحيث هاد أ زائد بي إلي اونتر بارونتيز. شوفوا شنو كندير ك فوا أ بلس ك فوا بي. داكوغ، الوغ هنايا غنتعلم كيفاش نطبقوا هاد الخاصيه هادي، عاوتاني باش يكون عندنا ك فوا ا موان بي، يعني ك فوا ا موان ك فوا بي. داكوغ، اي اوسي ديفلوبي اون اكسبرسيون ليترال، يعني غنتعلموا نشروا واحد العباره حرفيه. فاكتوريزي اون اكسبرسيون ليترال، يعني غنعملوا واحد العباره حرفيه. دونك هادو هما حنا دابا تنشوفوها لي زوبجيكتيف، عاد غنشوفوا كيفاش الخاصيات كيفاش نستخدموهم اكسيتيرا. الوغ هنا utiliser la calculatrice pour effectuer une suite d'opérations avec parenthèse، يعني هنايا غنتعلموا كذلك كيفاش نستعملوا الآلة الحاسبة باش تكون عندي واحد العبارة طويلة وتنبغي نحسبها في الكالكولاتريس. يعني مثلا باش تكون عندي واحد الزائد مع الناقص مع القسمة والأقواس، شنو كيفاش خصني نطابي داكشي في الكالكولاتريس. داكوغ، هنايا نشوفوا نيشان الدرس. دونك عندي suite d'opérations sans parenthèse، يعني يعطي واحد مجموعة من العمليات بدون أقواس. دونك ريغل، يعني ريغل تعني قواعد. pour effectuer une suite d'opérations sans parenthèse، يعني باش كنقوم بواحد المجموعة من العمليات بدون أقواس. toujours on commence par les multiplications et les divisions، تنبداو دائما باش يكون عندي مجموعة من العمليات بدون أقواس تنبداو بلي multiplications et les divisions، يعني بالضرب والقسمة. داكوغ. On termine par les additions et les soustractions dans l'ordre où ils sont écrits. وباش كنساليو عاوتاني باش كنساليو من الضرب والقسمة كنديرو الزائد والناقص، يعني الجمع والطرح في نفس الترتيب اللي كاينين اللي مكتوبين فيه. داكوغ، احنا نشوفوا هادشي في لي زيكزامبل باش تفهموا مزيان. دو غوش ا دغوات، يعني من اليسار الى اليمين. دونك هنايا عطينا واحد ليكزامبل، قال لي كالكولي ا ايكال 1.6 بلس 2 fois 3,2 moins 1,2 divisé par 3. الوغ هنايا باش غنستعملوا هادي تنلاحظوا عندنا الزائد، عندنا الضرب، عندنا الناقص، عندنا القسمه. شنو قلنا حنا في الخاصيه هنايا؟ باش يكون عندي اون سويت دوبيراسيون، يعني مجموعه من العمليات دائما كنبدا بالضرب والقسمه. toujours on commence par les multiplications et les divisions. très bien. alors calcul détaillé، هنايا لاحظوا 1.6 ما قسناهاش، لا جبنا الضرب ضروري تنبداو بالضرب هو الاول، وعاد عاوتاني هنا عندي القسمه كنبدا بالقسمه كذلك. اذا هنا 2 في 3.2، لاحظوا هاد 1.6 مازال ما قستهاش كاع، اذا هنايا 6.4. داكوغ، 2 في 3.2 هي 6.4، و 1.2 مقسوم على 3 عطاتنا 0.4. داكوغ، هنا شنو بقى لي؟ بقى لي الزائد والناقص. شنو قلت؟ تنبداو من اليسار لليمين باش يكون عندي هذا الزائد مع الناقص او الجمع مع الطرح، تنبداو من اليسار وتحسبوا غادي حتى اليمين. اذا غنبداو 1.6 زائد 6.4 عطاتنا 8 ناقص 0.4، ها هي ناقص 0.4 صافي. دونك 8 ناقص 0.4 تساوي 7.6. الوغ هادو هما لي ريغل الاولين اللي خصكم تشدوا هنا باش تكون عندي ان سويت دوبيراسيون سون بارونتيز. toujours on commence par les multiplications et les divisions et on termine par les additions et les soustractions. très bien. alors la deuxième partie suite d'opérations avec parenthèse باش تكون عندي مجموعه من العمليات اللي بالاقواس، يعني فيهم الاقواس.
استغفر الله العظيم. هنا شوفوا غاكل يعني قواعد. دونك هنا pour effectuer une suite d'opérations avec parenthèse يعني باش نقوم بمجموعة من العمليات اللي فيها الأقواس toujours on commence par les calculs entre parenthèses يعني دائما كنبداو داكشي اللي وسط الاقواس هو اللي كنحسبو الاول، عاد كنديرو اون افيكتوي انسويت لي مولتيبليكاسيون اي لي ديفيزيون. يعني هنا باش يكون عندي مجموعه من العمليات اللي فيهم الاقواس تنحسبو داكشي اللي وسط الاقواس، عاد تنتبعوا ليه الضرب والقسمه، مفهوم؟ عاد الا كان الزائد والناقص هاد تنخليهم هما الاخرين. داكوغ. اذا هنايا عندنا واحد ليكزامبل calculer b égale 1,6 fois 38,5 moins 14 plus 0,8 plus 0,08 divisé par 0,4. هنايا شنو غنديرو؟ شنو كنلاحظوا؟ عندنا الاقواس هنا باش غنبداو خصنا نحسبوا هادشي اللي وسط الاقواس هو الاول، عاد نديرو الضرب والقسمه. داكوغ. هنا كالكول ديطايي يعني حساب مفصل. b ايكال 1.6 ما قسناهاش، حسبنا هادشي اللي وسط الاقواس ضروري هو الاول اللي خصنا نحسبوه. ها هو عطانا هذا 24.5 وهذا عطانا 0.88. لاحظوا هاد 0.4 ما قسناهاش لانها ما كاينش هي 1.6 ما كاينينش اقواس. دونك هنايا عاد تنديروا لي مولتيبليكاسيون اي لي ديفيزيون يعني الضرب والقسمه. دونك هنايا باش حسبناها وعاد عندنا الجمع عاوتاني جمعناهم عطاونا 41,4. داكوغ. اذا اللي خصكم تعرفوا هو دائما باش تكون عندي واحد سويت دوبيراسيون ديما كنبدا اول حاجه كنبدا بها هي تنحسب داكشي اللي وسط الاقواس. وشنو كنتبع عليه عاوتاني؟ تتبع عليه الضرب والقسمه، يعني في نفس الوقت الضرب والقسمه. داكوغ. كاين اللي تيسولك واش الضرب هو الاول والقسمه هي الاولى؟ لا، بجوجهم في دقه واحده. لا عاوتاني كاين ديكا اللي تيكون فيهم غير الضرب والقسمه، يعني ما يمكنش ليا ديك الساعه تنختار اما اللي بغيت نبدا بالقسمه نبدا بها، بغيت نبدا بالضرب نبدا به بحال. دونك باش كنسالي بالضرب والقسمه كندوز الجمع والطرح. الجمع والطرح تنبدا من اليسار وانا غادي تنحسب حتى اليمين. داكوغ. اللي جا في الاول كان الجمع هو الاول على اليسار كنبدا به، كان الطرح هو الاول كنبدا به. دونك ندوزو لهاد لابارتي غومارك. Remarque, يعني ملاحظة. Dans une suite d'addition et de soustraction, on effectue les opérations l'une après l'autre de la gauche vers la droite. هنا قال لك باش تكون عندي مجموعة ديال العمليات ديال الجمع والطرح تنديرو دائما لون ابخي لوطر. يعني تنبداو بالاول يعني اما الجمع او الطرح، عاد تنديرو الا بدينا بالجمع تنديرو موراه الطرح، بدينا بالطرح تنديرو موراه الجمع. ولكن هذا بشرط خصنا نبداو من اليسار لليمين. اذا الا كان واحد فيهم على اليسار مثلا الجمع هو اللي على اليسار كنبدا بالجمع، كان الطرح هو اللي على اليسار كنبدا بالطرح، بعد كنتبع ليه الجمع. داكوغ. il est de même dans une suite de multiplication et de division. وكذلك الا كانت عندي واحد المجموعه من العمليات فيها غير الضرب والطرح، عفوا الضرب والقسمه لي مولتيبليكاسيون اي ديفيزيون، يعني كنبدا من اليسار لليمين. داكوغ. اذا هادشي غنشوفوه مع التمارين راه ساهل بزاف. اذا هنا غنشوفوا لا بارتي ديال لا ديستريبيتيفيتي او ما يسمى بالعربيه التوزيعيه. ديستريبيتيفيتي سيتادير اون ديستريبي يعني كنوزعوا. يعني هذا راه كاين الاستاذ اللي تيقول لكم ديستريبيتيفيتي وكاين اللي تيقول لكم هو لو ديفلوبمون، هو يعني النشر، راهم بحال. ديستريبيتيفيتي هو لو ديفلوبمون هو النشر يعني التوزيعيه. دونك هنايا الديستريبيتيفيتي سامبل التوزيعيه بسيطه، يعني بحالاش عندي خاصيه ك ا اي بي ديزين دي نومبر ديسيمو كيلكونك. يعني هنا قال لك ك و ا و بي هما اعداد عشريه كيفما كانت، يعني كيما بغات تكون 3.2 4.15. داكوغ. اذا هما اعداد عشريه كيما بغات تكون. باش يكون عندي ك فوا وعندي قوس ا زائد بي، يعني هنا شنو كندير؟ جو ديستريبي يعني كنوزع او جو ديفلوب كنشر. يعني عندي ك تنضرب هاد ك في العدد الاول ها هي ك في ا، عاوتاني شنو عندي هنا الزائد كنخلي الزائد هنا وتندير ك في بي. داكوغ. عاوتاني هنايا عندي الناقص تندير ك في ا ولكن ناقص ك في بي. داكوغ. اذا هذه هي تتسمى لا ديستريبيتيفيتي او التوزيعيه. اذا هاد الخاصيه راها مهمه. دونك هنايا عطاونا واحد ريكتونغل يعني واحد المستطيل. كيفاش تنحسبوا ليه المساحه ديالو؟ هنا عطاونا
يعني الطول ديالو كا والعرض ديالو مقسمينو ا و بي، يعني هم مقسمين هاد الريكتونغل لجوج. هنا المساحه ديال هاد لو ريكتونغل هذا ك فوا ا يعني ك فوا ا تعطينا هي المساحه، عاوتاني هنا ك فوا بي هي المساحه. داكوغ. المهم هذا المهم نتوما اللي خصكم تشدو او تضبطو هو هاد الخاصيه دي تاع لا ديستريبيتيفيتي وديال لي سويت دوبيراسيون، يعني باش تكون عندي مجموعه من العمليات شنو كندير. داكوغ. الوغ ندوز جو تورن لا باج. الوغ عندي هنايا فوالا عندي اكزومبل باش يكون عندي 12.5 مضروبه في 10 زائد 8. دونك هنا ايكال شنو غندير لا ديستريبيتيفيتي يعني التوزيعيه. غندير هذا 12.5 مضروبه في 10 ها هي، وشنو عندي هنا الزائد، يعني غنحط الزائد 12.5 مضروبه في 8 ها هي 12.5 مضروبه في 8. دابا شنو تيبقى لي نحسب. دونك هنايا شنو قلت في الخاصيه الاولى القواعد الاولى شنو قلت؟ دابا هذه راه سويت دوبيراسيون، عندي الضرب والزائد والضرب. اذا باش غنبدا بالضرب. اذا هنايا 12.5 مضروبه في 10 125، 12.5 مضروبه في 8 100. وعاد بقى لي الجمع غنجمعهم. داكوغ واش مفهوم؟ اذا نتمنى تكونوا فهمتوا. الا فهمتي حاجه خليها ليا في الكومونتير. دونك هنايا 12.5 هنايا عاوتاني يمكن ليا ما نديرش لا ديستريبيتيفيتي كما داروا هما هنايا. دونك هنايا حسبوا هادشي اللي وسط الاقواس هو الاول. دونك طبقوا القواعد الاولى، داروا 10 زائد 8 هي 18، واش بقات لهم 12.5 مضروبه في 18 تعطيهم نفس العدد، يعني تيبقى عندنا نفس الخارج. مفهوم؟ اذا هنايا سواء تتخدم بلا ديستريبيتيفيتي سواء تتخدم بلي ريغل الاولين، يعني اون كومونس بار لي كالكول اونتر qui est entre les parenthèses. D'accord. دونك هنايا 12 مضروبه في 3.4 زائد 8 مضروبه في 3.4. اذا هنايا لاحظوا هنايا شنو عندنا هاد لا بارتي ديال هما راه غلطوا ما خصهمش يديروا لكم هذه دابا. دونك هذه حتى الفاكتوريزاسيون. دونك هما عملوها لنا ب 3.4. دونك لاحظوا هاد لا بارتي هادي حاولوا ما تاخذوهاش بعين الاعتبار، تندوزو ليها ماشي وقتها دابا. دونك هنايا 8 مضروبه في 10.5 بالاضافه بغيت نشير واحد النقطه، لان هاد اليونيفير هذا راه فيه بعض الاخطاء، يعني ماشي اخطاء يعني ماشي يعني اخطاء ديال الطباعه. داكوغ. دونك هنايا 8 في 10.25 موان 7,75 إيكال 8 فوا 10,25 موان 8 فوا 7,5. دونك هنايا شنو غنديرو؟ هنايا اما تحسب هادشي اللي اونتر بارونتيز كيما داروا هنايا، او ندير لا ديستريبيتيفيتي، يعني 8 في 10.25 عندي الناقص ها هي 8 في 10 عندي الناقص هنا حطيتها هنايا، وعاد عندي 8 في 7.5، او نحسب هادشي اللي وسط الاقواس هو الاول 10.25 عطاتني 2.75 ونضربها في 8 ونلقى 22. او الا خدمت بهادي فوالا عندي 8 في 10.25 82 ناقص 8 في 7.65 وتعطيني حتى هي نفس الخارج. داكوغ. الوغ هنايا ندوزو لهاد لابارتي هادي كما قلت لكم قبيله، يعني هذه تاع لو فاكتوريزاسيون ما كانش عليهم خصهم يديروها هنايا. دونك ما عندكم ما ديروا بها. دونك ندوزو للغومارك. اون بو سامبليفيي سيغتان زيكريتور ان سوبريمون لو سين كخوا. دونك هنا قال لك نقدروا نبسطوا بعض الكتابات باش يعني كنمحيو هاد لو سين كخوا هاد، يعني هاد اشاره ديال الضرب تنحيدوها. هنا شوف هنا قال لك ا اي بي، يعني ك ا اي بي ديزين دي نومبر ديسيمو كيلكونك، يعني ك ا و بي هما اعداد عشريه كيفما كانت. قال لك هنا باش تكون عندي 3.5 مضروبه في واحد داك ما عرفناش واحد العدد، يقدر يكون 15 يقدر يكون 6.8 يقدر يكون ما عرفناش. باش يكون هاد الكتابه هادي 3.5 مضروبه في واحد الحرف بحيث داك الحرف هو واحد العدد، يعني تنقدروا نتخلاو على هاد نمسحوا هاد الكخوا هادي، هاد العمليه ديال هاد الاشاره ديال الضرب. دونك تتبقى لنا 3.5 اذا هاد الكتابه راها صحيحه. كذلك هنا باش تكون عندي في 3.5 يعني حتى هي تعطينا 3.5 داكوغ.
دونك هنا اي باش تكون عندي ك فوا ا بلس بي، يعني يمكن لي نحيد هاد الضرب هادي تولي ك قوس ا بلس بي. دونك هادي راه هي هادي. دونك هنا راه كاين واحد العمليه تاع الضرب، مفهوم؟ اذا هي باش كنبسطو الكتابه. دونك هنا كذلك ا زائد بي مضروبه في ك، يعني هي ك فوا ا بلس بي. قال لك ك فوا ا بو سيكرير ك، يعني ك مضروبه في ا نقدروا نكتبوها ك ا، داكوغ. ولكن لاحظوا معايا كاين بعض الاخطاء. ماشي باغ اكزومبل عطيتك 4 مضروبة فواحد العدد كيما كان، مثلا نسميه أنا بغيت نسميه بي، إذا أشنا هي يعني نقدر نتخلى على هادي هي 4 بي. ولكن باش نعطيك 4 مضروبة في 15 ما تقولش لي غنحيدو فيه، لا تولي 415، إذا هادي كتابة خاطئة، داكوغ. إذا هنايا باش يكون عندي واحد العدد مجهول، يعني كا ولا بي ولا سي ولا دي اللي كان، داكوغ. مثلا عطيتك 15.4 مضروبة في سي، إذا نقدر نحيد في هادي هي 15.4 سي، داكوغ. يعني هنايا راه كاين واحد العملية ديال الضرب، يعني هنا راه كاين الضرب، داكوغ. الوغ ندوزو لابارتي الثانية، دوبل ديستريبيتيفيتي، يعني التوزيعية الدوبل ديستريبيتيفيتي، يعني التوزيعية مدوبلة مضاعفة. يعني هنا نشوفو هاد البروبريتي pour tout nombre relatif a b c et d، يعني باش تكون عندي يعني قال لك هنا لجميع الاعداد النسبيه، يعني فاش تكون عندي جميع الاعداد النسبيه سواء ا بي سي اي دي، يعني اعداد نسبيه غنشوفوها من بعد. دونك هنايا باقي غنوصلوا للاعداد النسبيه، هي اعداد موجبه والاعداد السالبه. دونك هنايا هاد لابارتي هادي باقي يلاه غادي تشوفوها بالنسبه للمستوى ديالكم. دونك هنايا عندي هنا دابا تنشوفوا الاعداد الموجبه، يعني باش نقول لكم اعداد سالبه اللي يلاه طالع من السادس للسابعه ما يفهمش. دونك pour tout nombre relatif a b c et d، باش يكون عندي a b بين قوسين، هنايا شنو كاين هنا؟ راه كاين واحد العمليه تاع الضرب هنايا ما بايناش. فوا c بلس d شنو كندير دوبل ديستريبيتيفيتي، التوزيعيه دوبله. بحال قبيله شنو كان عندي؟ قبيله شنو كانوا تيعطيوك في التوزيعيه البسيطه، يعني هنايا ك كانوا تيعطيوك ا ك بلس بي، شنو كندير هي ك في ا بلس ك في بي. ولكن هما هنا شنو عطاونا ا بلس بي فوا سي بلس دي. دونك هادي شنو تعطينا؟ هاد ا كنوزعوها على هادي وعلى هادي، يعني ا في سي زائد عندي الزائد هنايا، يعني زائد ا في دي. ونكمل عندي هنا الزائد، يعني زائد بي فاش هاد بي هادي غنوزعها على هادي وعلى هادي، زائد بي في سي، داكوغ. شنو عندي هنا الزائد، يعني زائد بي في دي، داكوغ. دونك هنايا هاد في هادي شنو قلنا نقدروا نحيدوها، شنو غتعطينا؟ ا سي زائد هنا ا دي زائد هنا بي سي زائد هنا بي دي، داكوغ. الوغ هادشي اللي دارو هما هنايا، يعني ا في سي هي ا سي زائد ا في دي هي ا دي زائد زائد بي في سي هي بي سي زائد بي في دي هي بي دي، داكوغ. الوغ هنايا exemple développe et simplifie l'expression suivante. هنا قال لك développe et simplifie. دونك هنايا développe لا هي distribue، يعني هي انشر، développe هي انشر يعني النشر، يعني التوزيع. هنايا عطينا دي كتساوي 3 اكس زائد 1 عامل ايكغيك ناقص 4. دونك هنايا شنو غنديرو؟ اول حاجه غنديروها غنعرض عندي ناقص. دونك هنايا باش يعني ما صايبوش مزيان هاد ليكزومبل هذا، نورمالمون ما خصهمش خصهم يديروا زائد هنايا حيتاش نتوما باقي ما عارفينش عدد السالب. دونك ماشي مشكل. هنايا هاد ناقص هادي دخلوها، يعني هنا داروا الزائد ناقص، يعني هنا الى حيدت القوس تعطي الزائد في الناقص تعطيني الناقص. دونك
نورمالمون كانوا عليهم يديروا الزائد هنا ماشي مشكل. دونك هنايا شنو غنوزعو 3 اكس فاش غيضربوها في هادي وفي هادي. دونك 3 اكس في ايكغيك ها هي زائد شنو عندي هنا زائد 3 اكس في ناقص 4 ها هي زائد واحد في ايكغيك ها هي عاوتاني واحد غنضربوها في ناقص 4 زائد واحد في ناقص 4. ودونك دابا شنو تيبقى ليا دابا هنا شنو اون ترانسفورم لا سوستراكسيون يعني هنا عندي الطرح حولته للجمع وها هو. الثانيه اون ابليك لا دوبل ديستريبيتيفيتي يعني هنايا غنطبقوا التوزيعيه يعني المضاعفه يعني ها هي درتها يعني ضربت هادي في هادي وهادي في هادي. دابا شنو غندير اون كالكول لي برودوي اي اون سامبليفي. هنا كنحسبوا هاد لي برودوي هاد النتائج ديال هاد الشيء اللي نشرنا. دونك 3 اكس في ايكغيك غنحيدو عمليه الضرب غنبسطو يعني 3 اكس ايكغيك زائد 3 اكس في ناقص 4. دونك شحال تعطينا ناقص 4 في 3 هي ناقص 12 اكس داكوغ زائد واحد في ايكغيك. اي عدد كنضربو في واحد كيبقى هو يعني ايكغيك الا كان هو 16 واحد 16 تبقى 16. اذا واحد في ايكغيك هي ايكغيك عاوتاني واحد في ناقص 4 ها هي ناقص 4. دونك نتمنى تكون فهمتوا. اذا لا بارتي سويفونت ونكملوا ان شاء الله هاد لا فيديو هادي. يلا اللي ما فهم شي حاجه خليها لي في كومونتير وباقي غنديروا لي زيكزارسيس وباش تفهموا مزيان.